तफसील का मौका नहीं। मैं अर्ज़ करूं कि जामिया का तालिब इल्म था अरशद। अब उनके बाद अरबी तकरीर के लिए मोहम्मद सालेह माइक पर आ जाएं। काकटपुर के रहने वाले हैं, ये आपके सामने तकरीर करेंगे। मैं गुजारिश है अजीज़म हाफिज़ मसीहुल्लाह साहब मेरे पास आ जाएं और हमारे उस्ताद हदीस जनाब मौलाना नज़रुल इस्लाम साहब, मौलाना अब्दुल समद साहब जो मेरे माविन हैं, मेरा जी चाह रहा था कि वो यहाँ तशरीफ़ ले आएँ स्टेज के ऊपर। नीज़ अपनाए क़दीम जो जामिया अशरफुल उलूम है वो भी स्टेज पर आएँ और उलमाए किराम भी तशरीफ़ लाएँ। वक्त कम है, बितरतीब मैं बुलाने चाह रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी युहिब्बुल मुहसिनीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल अफ़ज़लिल्लज़ी काना मुहसिनन अकबर व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रत रईसिल इह्तिफ़ालिल मुअक्कर व सादतिल मुहतरमीन व ज़ुमलाइ फ़िद्दुरूस। الإسلام هو الدين الذي جاء به النبي الخاتم صلى الله عليه وسلم. إن هذا الدين دين لا يقبل الله أي دين سواه، كما قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. إن النبي المختار السيد والمصطفى صلى الله عليه وسلم بين 3 أجزاء للدين: الإسلام والإيمان والإحسان. إننا نغفل عن كل من هذه الأمور الثلاثة ولا نعزم على العمل بها، وكثير من الناس لا يعلمون ما هو الإحسان. الإحسان أن يعمل العبد أي عمل كان ويعتقد أن الله تعالى يرى عمله وينظر إليه كيف يعمل وماذا يفعل، كما ورد في الحديث النبوي الشريف الذي نقل عن عمر رضي الله عنه في الصحيح لمسلم: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. إن هذا الحديث يشتمل على كل من 3 أجزاء للدين الإسلامي. الأول الإسلام هو إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة والصيام والحج. والثاني الإيمان وهو الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. والثالث الإحسان وهو أن يتعبد الرجل في حالة كان يرى الله تعالى، وإن لم يكن مثل هذه الحالة فالله القدير يرى عبده بدون ريب ولا مرية، كما ورد في الحديث: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. عندما يتصور العبد مثل ذلك فيحسن عمله ويتقن فعله، لأنه يظن أن خالق السماوات والأرضين ينظر إليه في كل آن وحين، وينظر إلى كل فعل وعمل
وحركة ونظرة وفكرة. لذلك كتب الله تعالى الإحسان في كل شيء من أشياء العالم. إذا التفت العبد إلى الإحسان في كل شيء لا يضل ولا ينحرف عن الطريق السبي، كما جاء في الحديث النبوي: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه المسلم. أيها الإخوان، ألا تقرؤون الآيات الكريمة التي تتضمن معنى الإحسان وأهمية القيام به؟ جاء في الكتاب الهادي القرآن العظيم: إن الله يحب المحسنين. إذا أحسن العبد في فعله وعمله وأمره كله، خالق كل شيء يحبه حبا جما ويساعده يوم ذاك لا ينفع مال ولا بنون، يوم لا ينفع شفاعة أحد، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه، وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة، أولئك هم الكفرة الفجرة. إن الله تعالى سيكون مع المحسنين في مثل هذا اليوم الشديد، اليوم العبوس القمطرير. لذا يجب على كل فرد من أفراد المجتمع الإنساني أن يحسن فعاله ويجدي أعماله في هذه الدنيا، لأن الوقت قليل والعمل كثير. أيها الإخوان، كونوا محسنين، هذا هو الهدف المنشود للقرآن والحديث. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا.